كي دايرين مع هاد الصهد ومع هاد الجو كيتبدل، مره الصهد مره شويه البرد مره هذا. واليوم غندير لكم واحد لاكلاص ساهل ماهل اللي كلشي يمكن يديرو وكنحتاجو ليه. دابا حبابي حباباتي، ما تنساونيش في اللايك والاشتراك في القناه شهيوات امي العزيزه. ودابا غنعطيكم المقادير اللي هي جد بسيطه. نسيت درت على كلاص باتيس بودغ. كنحتاجو نيسلي 4 الكيسان دانون مسوس، كنحتاج ندير فيها واحد العقده اللوز، شويه البيستاش مهرمش، كنحتاج لاباط بيستاش، وكنحتاج لاروم نتاع الفريز ولاروم الكراميل. كندير فيها 3 طبقات. ودابا غادي ندوزو حبابي حباباتي لطريقه التحضير. كنديرو السيترون تاعه، كنلوحو الساشيات نتاعه، كنزيدو على الحليب 2 ساشيات لاكلاص بودر، وكنبداو نطلعو لاكلاص ديالنا. ودابا كنزيد كاس الدانون الاولاني، ها هو. كنزيد دانون الثاني، ها هو. ايوا حنايا كنزيد دانون الثالث، دابا هاد لاكلاص كنديرو فيه 4 دانونات ونيسلي. كنعاود نطلعو شويه ثاني، عاد نزيد نيسلي ثاني وعاد نطلع. شوفوا المشاهدين، ودابا غنزيد فيه حك نيسلي كله. نيسلي عادي كتزيه عادي. بعد ما خدمناه وطربنا لاكلاص ديالنا، دابا غنقسمو على 3. الطبقه الاولى غادي نزيد فيها لاباط دو بيستاش، الطبقه الاولى غادي نزيد فيها لاباط دو بيستاش. كنشري 10 دراهم ولا 15 درهم، كدير ليا كنخدمها هكا كنطلع من الفوق لتحت. المهم الجزء الاول درت فيه لاباط البيستاش، انا تعجبني البيستاش والدراري اللي عندنا في الدار تعجبهم البيستاش. درت طريقه مغيره على الشوكولات وعلى الكراميل. ودابا حبابي حباباتي غادي نديرها في المول من بعد ما دهنته بالزيت ودرت ليه الميكا ديال الميكا، غلفته بالسلوفان. هانتوما حبابي حباباتي،
ودابا غادي ندير تنسالي كاع هاد الجزء الاول، وغادي نغطيه بالسلوفان وغادي نخشيه في الفريغو ساعه تقريبا حتى يجمد. عاد نعاود نرجع معكم باش ندير الطبقه الثانيه ان شاء الله. بعد ما خليته ساعه في الثلاجه ها هو جبدته بدا تيجمد ولا تقريبا راه جمد كاع. كنزينو بالبيستاش منقي ومهرمش. نتوما شوفوا حباباتي كندردرو عليها هكايا كلها. كنجيو الطبقه الثانيه كنديروا عليها واحد شويه تاع لاغوم الفريز. نتوما كديروا داكشي اللي بغيتو. نقدر انا كندير غير شويه. كنخوضها مزيان. كنزيد شويه نتاع لاغوم الفريز. كل واحد كيدير داكشي اللي كيبغيه مغلوق، كاين اللي كيبغيه شويه مفتوح. انا كيعجبني غير هكا في هذا اللون تاع الفريز. وكنخدمو مزيان. انتم حبيباتي شوفوا كيف ولا. كنسرحو فوق الطبقه الاولى. ودابا حباباتي غادي نعاود تاني نحطو في الثلاجه واحد نص ساعه على ما ندير الطبقه الثالثه. ما يجمد شويه انا باش نديرو الطبقه الثالثه نتاع الكراميل وعقده اللوز. الطبقه الثانيه اللي صاوبتها نتاع الفريز وغندير الطبقه الثالثه غندير فيها عقده اللوز اللي عارفينها كلها. كنسلقوا اللوز وكنسلقوه وكنقشروه وكنطحنوه بحال بغينا نصاوبوه البريوات ولا الكعب. كنزيد شويه لاروم كراميل شويه حيت مع مجهد لاروم كراميل كنزيدو غير شويه وكنخدم. نتوما كتشوفوا كي كتولي الكلاص ديالنا. تبقى الاخيره لاكلاص. نقدروا نقدموه مع الديسير الا جاو عندنا شي ضياف في الاخر. كنديروا مرافق مع لي فخوي ولا نديروا الا كان شي انيفرسير ولا بحال دابا في العشيه كوم ملي كيكون الصاد نديروا للدراري هكايا. نتوما حبيباتي دابا كنحاول نضربها باش كيتبد وكنخشيه في الفريغو حتى للصباح ان شاء الله حتى الغد ليه. عاد كنقد نقدم لكم الشكل النهائي نتاع لاكلاص ديالنا مع شويه الديكورات وشويه نتاع التزيين. الله يحفظكم ويرعاكم. ودابا حباباتي من بعد ما بات لاكلاص في الثلاجه في الكونجيلاتور دابا غادي نحلوه. دابا نحلوه ودابا حباباتي من بعد ما حيدنا السلوفان وحيدنا سميتو شوف كي خرجت جا من داك الشر فيه. ودابا غادي نتلاقى معكم في التقديم فوق الطابله ان شاء الله بحول الله.
ودابا حبابي حباباتي، ها هو التقديم النهائي. لاكلاص ديالنا لاكلاص عادي، المهم درنا مع تبسيط التيسير. الا جاو عندكم الضياف ولا بحال هكا كيتقدم، ولاكلاص عادي وبسيط. المهم حبابي حباباتي، معكم التقديم النهائي لاكلاص، كيجي رائع. الا جاو عندكم الضياف، ولا كان عندكم شي عيد الميلاد، ولا كان بديتو ديروا الكوتي للدراري، ولا جاو عندكم شي حبابكم في العشيه يديروا معكم الكوتي، وكان الصهد لاكلاص من داك الشر فيه. ايوا كنتمنىكم تشاركوا في القناه وديروا اللايك وتابوناو. الله يجازيكم بخير، وكنشكركم اللي درتوا فيا الثقه رغم العفويه ديالي، ورغم بعض الكلمات اللي ما كتكونش مضبوطه، اللي كنسى بعض الخطرات. الله يجازيكم بخير، والله ياخذ بيديكم، والله يعطيكم ويرضى عليكم. معكم شهيوة امي العزيزه. طبقات، ها هي الطبقه الاولى نتاع البيستاش، نتاع الفريز، ونتاع اللوز بالكراميل، عقدة اللوز بالكراميل، وبالصحة والراحة.